اسمع. ايوه يا شيخ. شو اللي دزام صاحبنا عندي للمجلس؟ تؤمر. يا علي تعال ده. اخرج ما عنده شيء. ايوه يا شيخ. قال لك بعد الشغل. ايش من شغل يا شيخ؟ السرقة والبطش. والله يا شيخ عادي هو العملية لنا وما فعلنا كذا إلا والسبب الظروف دي واجهنا قدامنا. والله إن هذا الأيام العمل بارد ما عاد لقينا بين نشتغل في نسرع ما حصلنا حتى شغل. وانت كيف العمل عندك؟ حتى احنا ذا الحين محلبطين ما عاد درينا بين نشتغل واحنا. والله ما عاد معانا إلا حل واحد نسرح ننتحر ونسكه من الدنيا هذا ومن أبوها. يا صاحبي ما الانتحار لا ما عاد نتبادلش بالدنيا ونزيد نتبادل بالآخرة. والله إن كلامك صحيح بس ايش يفعل واحد الظروف هذا الدنيا ما والله ما عاد معانا إلا حل واحد. ايش رايك نوقع قطاع طرق؟ والله نصح والله ما عاد معانا الا الحل الوحيد هذا. وهذا القصة يا شيخ دي حكيت لك عليها كاملة. هذه قصتنا من أولها لآخر. خرجنا يا شيخ نطلب الله على انفسنا. تنهبوا خلق الله. يا شيخ خرجنا وإذا جدنا نعيد مثل هذا العمل فمتربطونا للقاع. انا مخرج لكم الا قفع واهلكم التزام. صح علي نجروا من السجن ما يفعلوا اهلهم التزام. تؤمر يا شيخ. عرفنا. الله يرضى تردد علينا انا نسال عند الشيخ مسؤول عن من سوق قضيه الولد. حيالنا حق مقبل. وانا نسال عند الشيخ مسؤول عن من سوق قضيه الولد. وانا قضيت انا سرح من سب اخي محروس. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. حياكم الله. الله يحييك. مسعود خليك يا اخي محروس وانا اضمن عليه ما يزيد قال هذا الشغله. انا يا شيخ مسعود خرج ولدي وانا اضمن عليه انه ما يزيد هذا الشغلات. يقول يكتب الله على عياله. كما انا ما نستشير الحكومه والحسابي. ايوه يا شيخ. صحيح الحكومه والحسابي تقولها انا. تؤمر يا شيخ. علي. شو صحيح الحق تبقى نصير صحيح الحكم هذه. على طول. انا شيخ نقتله عنده. ليش خير ما عقبه؟ ما مش عارف. يلا بسم الله هيا بعدك يا ابني. قال الشيخ نقتله عنده. ليش؟ الله يا بسم الله. انا يا شيخ مسعود وانا الحاج حمادي والحاج ثابت. ابرح شويه وما يجوز الحين.
يا شيخ. يلا يا شيخ ما دام قضايا من هم خرجهم أمرهم إلى الله. مرق خرجناهم على ضمانه وما مدخل مسجد العين والشمس. يلا تمام يا شيخ. والله فرصتي دحين أبرط الزعيم وصاحبي. يا بسم الله ننزل نخرجهم. يلا هيا بسم الله توكلنا على الله. ايوه يا شيخ. تحت السيف. يلا اخرجوا. يلا هذا المرة خرجناكم ما مرة ثانية والله ما زدت عين والشمس. حق مقبل. وانت يا حق مقبل كن أدب ابنك لا تطلع الشارع. هذا عاصي والدي. يا كل واحد على عمله. وكالة أرض يحسب لسفريات وخدمات النقل والحج والعمرة. العنوان يريم الدائري مقابل مستشفى ريم العام. للتواصل عبر الأرقام التالية 781 525 779 أو 736 326 718. واليوم يلا واليوم دايم الصرف ما أدري قايد. واليوم يلا واليوم دايم الصرف ما أدري قايد. أوه هذا خلنا نروح نتغدى لنا ورجعنا وطوة. نجرب على رجل بلا يدخل لنا الدواء. وانت اصبر اصبر شدي خدك لحالك خلينا ندخل نصلي. هذا صبوحك يلا. اوه خليك قاعد رجلي والله انا حبيت طرح شان اوه رجعت الصاع طرحت كان يضم عليها قد سرقات زعيم ومعاد كان يضمنوا علي. خلاص لا عنده شيء خضار قد وزعهم فهم قالوا ضمنوه عاد يحكم سوقه. علي. ايوه يا شيخ. من جاي اوريك كل هذا رقي بعد شويه. على طول.
شيخ. تبع من يا ظلام؟ تبع الحاج ثابت. ايش رايك نشتري من الحاج ثابت وصلحنا بها مدرسة؟ والله اني حلال اني. هيا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هيا بين الشيخ هذا ينصب لنا صرف علينا الحقنة. سأله مصرف دار الاني ما رجع. يلا الصيد مرة علينا. ايوه يا شيخ. مالك راح لما نجي دورنا ما هلنا. ايوه. بين الشيخ مسعود حرقنا شمس. هاي ذواه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هيا بينات يا شيخ حرقنا شمس وانت ولاقي. هذا صرنا تمشي. يا شيخ مسعود عاد تنصفنا من سبة زعم صاحبه. يا غير ايش خبه؟ بالله زعم سرق علي الحقنة. وش تركنوه؟ عن داري مهما سرق اللهم بالقرية. اثبت انهم لا يا شيخ عن داري مهما سرق بالقرية اللهم اتقطعوا للاخ علي. هذا ما بش معك اثبت بعدين نكونش على الرجل على ما سبق. لكن امره الى الله دي بتحقي الحقنة. عن داري ما معي الله اذا الحين بيجي سيرة خشر رفدي.